زلفة ون ولد أمانك أليسيا الساقو غير دار غرون غير بسبوسة الشكوية تمني هي خفيفة في اللون وكل داعجب نعطيه صحة إلا مالغري عطاساكي محبسة لا الويكان راد يصدو يدقرن غرارة حفصة لان دعني عطاه صحة وقاعد يتركوا لي كومونتير اما بريفي اما ديلاش لينو هاو ندير هكا ديسيدي غادو خدم غالا داين ويا شاطس لي زابوني ويا ناس سا مانتيريس با لا حوايج شي راه خدمه اليوم انا هكا لي ريزو بيرسونيل وغايرد وعاد ان شاء الله بلا كريغ اون فورس يدو على و هنية في باغ في اللوان لي روسيت ايكونوميك كيما كيتسنم دازت بسبوسة السوا دازت فتوثوس فريمون تفتيت نعم شد النيغ دي سنصفى لا فيديو خدمتي اللي سامية ما كان ساحة قرار استخدم العمريس ان شاء الله تنتهي نربح تعجبها ندي وراوي مالغي خدم غاسند الديكوراكيا وخدم غارة ابرينا نيد وتخدم دار الديكور اماكيا الساقيا انا خدمن لي كومبون ان شاء الله تيوم على داس ان شاء الله هادي تجربهم وداس خفيفه نورمالمون تجار الشوكولاكا اما تفسير تاع داس فتوثوس عجبت ندمياح ديسيدي اسنتي تخماس سيدي مالا سعدايا ان شاء الله هذا يوفقك وربي على شندمالا ندير ليكم كونسن سعدين وسان لي فاكونس يلهن ان شاء الله هاكو دو زمور داير غفكار كنتو حرشت اللي عداوي 9 ونتقار ان شاء الله هكوا باوتا ولا 9 مشي دنيغ دنوح نوايا غاشو يقن البسبوساكي الشكويه غنحوج البسبوساكي الشكويه نساء كاس السكر بيان بومبي افون خمر الكاساكي ازدرا الكاس سويسرا الخدمه الملايين تشرا مليح خاطر خاصنا زين سيني ضوذان تشرا مليح خاطر تسوا سيرو ابري ما رافد داكيا ساعه كاس السكر كدير عليها زوينه راه سباسيرو اسرنو سين الكيسان بوامان هاد الفا موين انت خدام ياكل باللوز نمشيلو ناكل باللوز اسمع نترونش السيترون غاتب 20 مينوت ابري استخسر جوست 10 مينوت كانت كوماسي هايزاك ولا ترى 20 مينوت 10 مينوت باك ندس مي هذا صح كيما فورنو 10 مينوت جوست هادي في السكراكير هذا استخسر هاد نوعي انا ويا مكارا نكمل هاكا سبوسي هادشي غنكونو غنحويج 4 ملايين ساعة لي زانغريديون بطاطس بسم الله الشطوة un pincée de sel توبي ثني مليح هنقرا تكورجي هاد السكر نكتبهم انا هكا ملايين هكا السكر مسكوتشون نورمال
نحوسو السفراكي طونكو يفسي. أبرس نخدم الزيت، نفس الكاس الزيت، نفس الكاس كمان باردون. كان مع ساعتين ولا شوية داير كاين عراوي وشاك فوا ما خدمنا كالي كومبوزيسيون ان شاء الله. هذا صفحة ربي هذا ساعتين صفحة ربي هذا تفات ان شاء الله. حس على كاع الزيت كاع الملح شويه الملح ملحني باش كنا تريقي يعني تفازل السكر كاع ساعة الزيت وشرارة ملح رانيا خاصنا زي سيني روغان تخدم غير فين بوغلي تخدمها شويه حنا طاوة فوا اسناكو يتملينا كي الزايد انا كنخدم بلا مايونيز جست فاشيت زعما باش تخدمي كاس كومان ان كار كاس كومان قاساكين الزيت ناقص خدمان ايفكي كيف اختياري ويا عروان كتخدم على مواتيسيا كي لا مواتيسيا. ايفكي هي كيات بعد نفس ويفكي نفس كومان صغيرة سير زيت السيترون نستخدم شوية سيرو نير عالشربة نير إنا لا غتب أسخمر نفس لاطغاش نسيطرون. أنا ندير الفارينة استخدامها فارينة المقام استخدامها 5 كيلو فارينة ندار كل يوم على حساب الفارينة نخلف سي لا ماركة الفايض فلهين تستخدم مع ليكيد مي هذا جوست تسجل شي طاكان هاتو غيتسد لهين تسنى مورن لهين تسند لهين تسالى داير فارينة داكيا نورمالمون يحوا فيها الكيسان يقيس بوينة كني تقاسا السكر الزيت هاكدا يفكي ديون الكاس غتخدمو ديك 4 كيسان مي مدني نخلف سي الشكار سي لا ماركة فايض باردون نسيغ سنة باكين لا لوفير شيميك يتساوين 10 غرام سافيدير 20 غرام هاتي تخدمها دي سنيوة الكوشة ديال البلا تشمن ديريكت على الكوشة الفور هتدفع ساعة تبركو الله يبارك فوالا ساعة هي تفيوين كاكاو هنا يسالة ريحة وندس بنين مليح تبركات نير تخسر هكا ماتي دوار لا ريحة تعدي تصفي تخنقو غير باين هكا تصفي الساعة كتبرشين كاين مشطاح كاكاوني هبركات كندير شوية كان تكارا وتكارا ميم الكوي هان اللي كابو تاكا يا كتختارا شوكولا هيا تاكي وين توالاوي ولا خام خويت السن المهم بسبوسه ناس خمرة تزيد نديكوري نخدر داير اللي ساميتي دخلنا نعطي الصحة عجباس مليح هسا كنعرف سنتي داولا غادا سنتي لا كويتي داولا سيرفيس فوالا هو هايا تيقاق مليح
ليكيد الفارينة نيرات نورمالمون أتاوي 4 كيسان 4 كيسان سير هنا الزمرة بتاعنا من نفس الزمرة جوست 4 كيسان كان حاجة سهلة حتى أنا راتب راه الفوار اللي حمو 180 ديغري مي فوا سي سيرونيا مي اللي غيصمد والطونيا يذوب هادي في الحال تاعي هو غيتصمد سيروني يو غيتصمد جوست اسيد نكسي كلشي هتنسو سيروني نسو كلشي ابرتي النوايا حتى هو مكان الدفا تي كونسونطري شي الطحكان مي ما هرنوض اس زعما اس خليك تخاوض بيان ادفع اسنوض داير شويه كمان زيت فيو في الماكيه هذا خفيف ودا تفتوس مليح مليح الكوينس ويا فريمون نطبق هكا ولاتنا راه الفور ميكبات النوايا مالا هاتي داكي ميدبا بسبوسانينا نسيروني غيصمد مليح فاسين كيسان كاع زعما تخمم نيسكافيه اصها ميم قهوه تباركات الكيمياء استخدمها ازدف كيلكو فيها مليح مليح هاتنا جا كامل سوا سيرو ياكيا ازنا بريباري لا صوص شوكولا لازم كل يوم على حساب بومي كيك حمي زاد طابلة الشوكولا انا كل يوم ناخذ على حساب التزماتيس وعلى حساب الديكور هذه هو اختيار غروان هاد نجا كامل سوا بيان هاد نبريباري لا صوص انس سي 2 كمية دو كاكاو نص الكاس يفكي اون طابلة شوكولا يفكي لا مليح فوالا هاد نجا كتسوى دازت فتوفس الفنة فريمون وحدس أنا داير الشطاح شاك فوا خمسيرو دانو القهوة هذا كد نسكافيه تكاسي بنا يهان مليح مليح هاتنا الدكا هازدانوك سيرو ياكيا كاسو فلاس هاد نبريباري داكيا جوست هذاك كاسون داكيا بريباري نطبق une tablette de chocolat, un petit beurre, tiens marçonné, un petit morceau. Ça y est. Ça sera là 2 cuillères à soupe, un cacao, un dégoûtant. أزدنا هذا النفس 4 5 فيوين تنقران ويفكا حتى غاد السيت الطون تسو سيرو ياكي غتدخل الماء وتدوين يثقرا فهمتي غتسديكوه هذا كيما نخلص صوص الشوكولا هتاخد مع شويه لا مارغرين لازم نسخن شويه الزيت يخمص لا مارغرين تيفك لبو اون ميم طون هاتي تبريه هاد الشيحة هكا الشوكولا ياكي غتديكوري وغتدوين كما تدير بها
تمنى هي خفيفة في اللون كنت تعجب غتجربهم بغا يديرها من الأخبار ديال لي كومونتير وتسوتاس لي جيم كيودنا لي لايك بارطاجي لي زامي نون ان شاء الله خاصو كنبقى دابيتود خاصو وانت تعجبها يكون وين بوتيتر وين ما تبارطاجي استعجب واش تص لي زابوني خاطر واش تبارطاجين لي ريسيت مع خوينا كاع وراه وكان يتابع لاشينينو وكان يقول في دي لاغوس لاشينيكيا نتمنى ما تخدم هكا لا ريسيت تبارطاجي باش توينك لي زامي داير ان شاء الله يعني خفيف في اللون لي ريسيت النظام ان شاء الله عطاكم صحة في لي كومونتير نون تنكوراجين اطاس سيسوان كان يليق داير ناري ديسيدير الغيقة كومبليتمون لاشيناكيا ابري نتيد لي سان يوتيوب سات فريمون سي دي ميلي دابوني ويا لاشيناكي نتيد زمرة اتريوسير ياك واشو تقدمات خاص شويه لا كاليتي ديماج تخص شاك فوا كا ديبيطون موان مانك دي مويان ان شاء الله هذه هي غير زدت وين عجبت لي فيديو ينو و كما ودي هنا ارتكلت النظام ديالي ريسيت النظام ما يبغى ربي